راهي بدات، راهي بدات. درنا حكاية بين اثنين، زعما خطابين هذه البنية، الفال والحنة في اليدين، الخطبة والسهرة عائلية. شرطها الدار ومصروفها بالملايين، ذهب وجوهر ودعوات حلية، داروا شهور في القاطو جابنين، هاد الحالة وما راهيش عادية. جابوا الطالب ومعاه المتفاهمين، ويما وبابا خايفين عليا. سامحوني يا الوالدين، زعافكم غالي عليا، انا وليدكم ام العين. هادي كاميرا مخفية، كيفاش؟ هادي كاميرا مخفية. هكذا بتلفينا يا وليدي. عريس حلقة اليوم هو وليد الممثلة الكبيرة بيونا، ولادها في ثلاثة راهم complices معانا باش نطيحوها في الشبكة. نسابك جدد يا بيونا متكبرين زواخين ويهضروا غير بالدراهم. يا درا شحال تقدر تصبر معاهم في حلقة اليوم؟ حبيتوا تشوفوا؟ تبعوا معنا. الله موت عليك. ما شاء الله vous avez une belle femme. مرحبا بك. واش راكي؟ انا هادي من معينيه. يا عمري يا عمري. Ça va tata؟ Très bien ma chérie, واش راكي؟ Ça va très bien. الحمد لله. الحمد لله. استناي نميزو. حلي فمك نحسبو. Dentition tata ما تخافيش. لكن نسيتي حاجة. نعم. خلاكم بالربح ان شاء الله. ورا ال bisou ورا ال bisou. الله يسلمك. خليتك rouge à lèvres. Ça va شوية عيانة عييت. jeune هو وليدك الله يبارك. وليدي يا سليم. خدام؟ Pour l'instant راح ندير لهم un projet. الله J'ai un يبارك. projet ان شاء parce الله. qu'il faisait régisseur de cinéma. ايه. Régisseur. Mais moi j'ai un projet en tête. هو غادي ديروا الخدمة تاع régisseur مساكن ما يخلصوا ما والو. ايه exactement. في الفن هنايا. Et non, يخلصوا مليح. لا لا، les régisseurs يخلصوا مليح. Mais ce qu'il y a, faut attendre un film, il faut attendre un film et tout ça. Mais أنا pour l'instant قلت لهم دوقاتي qui va commencer مع وحدة هذه نعيمة une production راح نخدم معاهم وكاع. Mais je vais acheter deux. سليم شبيك حشمت. Parce que j'ai vu Sûrement. en Algérie quand il y a tournage ولا هكذاك, je vais ramener avec moi une Des cuisine selfies. équipée, tout équipée, un conteneur qui fait le camion Papa, de des 41 selfies. 000 euros الواحد. قال هنا مدام يا خا. Je vais en... Ah, خسارة عليك مدام، انت لحقتي la source تاع الدراهم وتهضري و les conteneurs وهادو انا ندبر راسي. صح بابا دوكا وقت les conteneurs. C'est des conteneurs, شوفي جايين comme des caravanes, des conteneurs, mais c'est des cuisines équipées. Par exemple يكونوا عندهم tournage ولا حاجة extérieure ولا هكذا، يجيبوا غير هذاك الكاميون وفيه كلش كاع تاويل، فيه les tables pliantes، les chaises، الكيطون. هذا ديالك راه عندنا في الالمان. صح بابا دوكا c'est pas le moment. خلاص. سامحيني بنتي سامحيني. من بعد ريح مع tata وحكي. تنرفينا. واش بيك؟ حنا la jeunesse تاع دوك نطيرو ما نقدروش هكا على بالك. اخ وليدك ثاني؟ وليدي. Plus petit. عندي ربعة، زوج بنات وزوج ولاد. هذه بنتك تشبه لك الله يبارك. مزوجة انت؟ سلامك حاشم. لا في عمرها حشمت. 3 ans. ها بابا الله يبارك. قال لي خفت نقابلو. شوف. انا خفت نقابلك على بالك، حشمت منك كاع. علاش؟ ما شوف jamais تلاقينا et tout هذه خطره. صح il est gentil بابا. شبيك منها؟ لا ضربت؟ لا ما ضربتش معها، طاحت. La moto على حسب شو. La moto. قلت له pourtant. شريتها لهم مش سلتها، انا شريت لهم طوموبيل، شريتها لهم شوفي سلتها، قلت لهم خطوني من ال moto، ni mettre ni casque ni rien du tout، l'anarchie totale. نبداو. نبداو. Parce que خرجتو كاع من الموضوع تاعنا وحنا انا وسليم خلاص. لازم ندخلوا في الموضوع. شوفوا ان شاء الله. نبداو نقول لك انا ولا نخلي ماما؟ قولي انت يا اخي، كنت راكي متفاهمه معاه. قلت لك انا ال cortège تعطينا بال caniche. ال cortège. ال caniche. ال caniche وانا سوقو ال caniche. هذه انا الامنية تاعي. C'est لازم نديرها لبابا. ايه وش بيك سالم؟ لا لا والو. شفتك هبط راسك وخل ما عجبكش الحال. لا لا هضري كملي كملي. الشوط اللي تهضريهم راني هنايا. سمعي بنتي، احنا نحبسوا لهنا، انايا الكاليج ولا هادوك. ايه لهنا بصح. شبعد عليا حنونه. قدام صحاباتي كيما يزوخوا عليا نزوخ لازم. نعرف العراس. على بالي على بالي. Tu vas voir le monde que j'aurai وكاع ايتي ماشي تقول قال لك la bien c'est pas الموان ma chérie لهنا. ايه بصح نتزوجوا مرة في العمر طاطا. لا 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 با. إيه، انا قدام صحاباتي لازم je serai le top des tops. انا ماشي هما اللي يجوا خير مني. انا نقاطعها في حاجة. كاش ما خصك حاجة وبابا. جربت شوية انا c'est دراهم قبل هنا ومربي على هذاك الشيء. يعطيك الصحة. الله يسلمك. واش تانيك في العرس نديروه سواغي ياك تفهمنا؟ قلت لي pas problème. خلاص OK ça marche. soirée نجيبو شكون قلت لك؟ اليسا. لا اليسا ولا نانسي؟ ماما جيبي les gâteaux. ولا قعدي ماما ما ديرونجيش روحك. دوك نروح. جيبي لي كاس ماء يا بنتي. Bien sûr papa, excuse-moi. نجيب لك الكاطو تاعك اللي طيبته لك. او مدللها فوق اللازم. نعم. قلت لك مدللها فوق اللازم. ايه bien sûr عندك عوينه وحده c'est tout à fait normal. هذا الرزق كاع راهو ليها. واش راني نتعب ونخدم كاع ليها. ان شاء الله اذا كان ان شاء الله سليم يولي كل شيء. ان شاء الله. اذا كانت قبلت يما. هو تقبل ان شاء الله على هلاله. حنا شبعنا هضره. حنا هما اللي رايحين يتزوجوا، حنا اللي نتزوجوا فيهم. انا نحوس يتهناو برك. انا quand je vois mon fils heureux, c'est l'essentiel. C'est l'essentiel. J'espère عندك ما تقوليش راح تكون برك معايا. ما شكيتش. نعم. ما شكيتش واقيلا. ماما هلاتيها في باري الدنيا ويسكن هنا ولا تسكن في باري انت؟ لا لا il habite ici. عندك appartement؟ لا لا ساكنة معايا. وقوانا نجيو. انا كي قلت لي مقبل مانيش نعيش هنايا. لا لا il a fait son passeport et tout ça, il a envie de partir. لحد الان بيونا مازالها calme. دوك نجربوا معاها الخطة تاع الكاطو ونشوفوا. لا لا هي عايشه معايا ليه؟ وبنتي الاخرى عايشه وحدها، عطيت لها الدار تاع يما. بنتي ما شكيش تخدم على خوك ولا على اختك، même لو كان ساكنين معاكم. Parce que هي في روحها راهي ما تخدمش. لا انا اختي ما تخدمش، انايا واحد يخدم على ولادي نخدم عليهم شنو. هي ما تخدمش. Non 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 non. هاكي. ميرسي ماشي. ماما ما جبتيش ال jus. تقول جيبو. هاك. ميرسي. خدمتهولك spécial. تاكلوا والله تسربيو تحبوا الناس اللي تسربيو. ميرسي. كل الكاطو تفضلوا c'est gentil. نعطيك طاطا. هذاك الكاطو. انا non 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 merci ma chérie غير كيما كلينا parce que ما فطرناش بكري. ايه d'accord. هذاك le petit déj خديناها 10 du matin. بنين. طيبتي انت حدا. بنين سالم. طيبتي انت. قول له بابا. تمد لي زوق برك كاين طيبة وهي تجي. بنين عباك فيه goût spécial. تجي ديري الفرينة ديري السكر ديري كذا تمد غير راي برك والاخرى راهي طيبة. بيونا من قوة اللي راهي مدهوشه في هاد الفاميليا ما جابتش خبر باللي درنا gâteau spécial لوليدها. معليش كاين خطه واحدة اخرى. بابا نحطو هنا نعطيه العساس ياك. لا لا شتي هذا واحد l'humour، هذا واحد l'humour يهبلوني. نعطيه العساس. والله هذه يهبلوني. ايه parce que على بالو بلي كاين انا عيط الاخرى تجيب الطوموبيل. وينك يا ايش بيك بابا؟ Non j'ai affaire والله غير j'ai affaire. والله العظيم. لا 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 والله العظيم غير j'ai affaire. والله. مازال ما كملناش الهضرة. قلت لك ياك واش قلت لك؟ سالم. على 7:30 يجيني producteur. خلينا نكملوا والله. خلينا نكملوا. كتر خيركم، merci beaucoup. ايوا مدام، اقعدي اقعدي. لا لا، تريحي ان شاء الله مدام. اقعدي مدام. لا لا، تريحي مدام. معليش معليش، ان شاء الله نهضروا، نحكي ان شاء الله. والله راك غريب. الله يعيشك، الله علاش يعيشك. قلقتي مدام؟ معليش خالتي، معليش مامي، هضروا هضري انت. معليش، خلوكم دقيقة. هضري. بابا عيش. لا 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 لا. سلام، انت راك شغل ما على بالي شغل حاجه. انت. Cette famille. عمل دوك نعطيكم قلبي انا. C'est quoi cette قلبك ويما. قلبك وشرفي، وين راه انايا؟ يما، علاش هذا؟ Et ma dignité, et ma dignité، où est-ce qu'elle est؟ انا طفله حبيتها الله. انا دخلت عند الربوب المقله يديروني فوق لسانهم هالسي. علاش بصح ما هكذايا؟ انا الطفلة انا نحبها ما. ايه، صحيح. تحب يهضروا مع يما هكا؟ ايه، راك تعرفوا، خلاص خلاص ما. انا نروح. روحوا روحوا ماما، روحوا، عيب عيب. خلاص ما. خليني نروح. يجي. خليني نروح. Laisse-moi partir. خليها هذه، معليش، هكي حابة تهضري هذا مع يما هذه، ما انت قصة. اقعد انت كمل معاهم. ما انت قصحيها. ما نقصح والو والو. نروحوا لهم. تقلقتي مدام؟ D'accord. Il m'en faut beaucoup باش نتقلق. C'est une femme très très forte de caractère. الله يبارك. يبارك فيك. Alors سليم، كيفاه؟ C'est bon؟ C'est bon، c'est bon، c'est bon. كل كاطو. اه. بنين، non؟ بصحتك. بيونا مازال ما فهمتش باللي درنا السحور في الكاطو تاع وليدها. معليش، راهو جاي ال choc الكبير. على بالهم بلك اليوم تقعدوا هما يروحوا. عباك دخت. ضغط. دخت. السلام عليكم، السلام عليكم. هذا الشيخ الإمام شكون؟ تفضل حاجة، تفضل. سليم. برك باش يقعد قدام امشي. جيتوها حاجة. فريق ماما شيخ. فهمتوا على الشروط؟ فهمنا. الصداق. فهمنا عليه. شحال صداق déjà بابا؟ يماها راضية، خوها راضي. بابا، شحال اختها. صداق؟ انا مانيش راضي خويا العزيز، انا ويما ماناش راضي. ما تهضرش مع بابا هكا s'il te plaît، كاين ماماك اللي تقدر تهضر انت. الله يبارك، هذه المرة الأولى اللي تفهمتوا. هذه المرة الأولى. لكن العقد قلت لي راهو جا عقد، ما قالش لي ما عقدت له السمانة اللي فاتت معاه. ما قلتش لماماك؟ ما لا. ما قلتليش. انا مدام هكذا داير نجيب، قلت لك انا انا درت. بها زرت انا، الله غالب. جا عندي، عقدنا في البلدية وكلش و c'est bon، العقد عندي هنا. يا صح، الله يبارك، moi je ne savais pas، je viens de اني بقى. كيفاش هادي ما قلتش اسمح لماماك؟ لي يا الحاج، اسمح لي. وانت عقدت بلا ما تخبر والديك؟ قال لي على بالي، قال لي على بالها يما، واكدت عليها في البلديه، قلت له est-ce que على بالها يما؟ قال لي oui. Ben je vais نقول لك الصح صح، parce que انايا مرا نخاف ربي. انا حتى البارح باش قالها لي، قال لي غدوه قال لك عقدت. نروحوا تشوفيها، قال لي عقدت. كيفاش ما قلتلهاش أنا انت؟ جاي نفتح على اساس انه العقد تم في البلديه. كيفاش انت ما قلتلهاش؟ تعرفي خوتي بزاف بزاف انا ما عبالك بليك بابا ورايح، قلت لك فهم ماماك، واش قلت لي انت؟ قلت انا قلت لها سليم، بدينا دركا بدينا. Bon، l'essentiel. قبلة. ايه شيخ، ابدا تعقد، ابدا، خليهم يروحوا parce que انا بديت نتقلق. بدا انا فتحوا على بركة الله. واه، بسم الله. لكن راكم متفاهمين، انا نحس بلي كاين شيخ، علاش راك تعاود؟ شيخ، لكن علاش راك تعاود؟ باش انا ما سمحلكش هنا. مشاكل. ابدا direct. يا قلت لك. اخت، يا اخت. بابا هضر معاك parce que حنحاول هو. اسمحي لي، باش نفتح لازم يكون تراضي، انت راك قابل. شيخ شيخ. سالم. سليم. سالم. تسمع. تقابل تقابل. تسمع ليها. خلاص. نقابل، اني حاب نزوج انا. خلاص. راك قابل هذه الفتاة؟ نقابل فتاة. بابا. الان رجلي. اعطيني. نوض نوض نوضوا، هيا بابا، s'il te plaît، جيبوا معاك ويا رجلي، هيا. هيا. تمشي. انا حيرتني. هما اللي جابوا الخل. انا حيرتني بهذيك تاع ما قلتش ليماك على العقد. اي هيا. انا حاصل دوك. لا غلط. تقولي tu es un malade. سالي انا عقدت بلا ما تقول انا ما قلتليش. وانا حبيتها. طلع يحبها صار يتفاهم معاهم عقدتو صار. بصح كيفاش ماما دوكا تكون هو يديموندي l'avis تاعك هو يديموندي يحوس تفهمي تاني واش كاين. انا ما ندخلش بطرفك. كيفاش بصح هيدي كيفاش دوكا هذيك ماما؟ ها تسمى كيفاش كون قبل ديما قال لك l'essentiel نتا هو الصح. فهمت؟ l'essentiel نتا هو الصح وهي. صار يقول لك ما قالش لي يماه. يما يخلصها. انا ما قلتليش. علاش هذا ماما؟ وانا ما قلتليش، قلت لي normal عقدت و ça y est. s'il te plaît وقفي في الوسط، s'il te plaît وقفي في الوسط. نروح عيط لها. انت اللي راكي هنايا ماشي انا. فين نسيت باش نروح راح نتراجع. Bon دوك يجي قول له voilà مبروك عليهم، moi je suis pas contre puisque il va tout te donner. فهمت؟ لا الخدمة والوطو مش نسيت. هو l'essentiel il veut voir sa fille heureuse. C'est tout. Elle est très gâtée, trop gâtée. واحد ما دخلتيش في قلبي. زعما انا ثاني ما بالك. تغاصوني يا خويا تغاصوا. نقدر ما يقولكش انتي ولا يما ولا هذا ويتغاصوا. انا كي تزوجت بالبلد شفتوها تاع ماليا. C'est moi qui ai choisi. فهمتي ولا؟ الله يبارك. انا شوف يا العزيز، انا l'essentiel mon fils. حتى دراهم ما تعرفش تشدهم كي الناس. فهمتوا اخ؟ دكتور الله. ما فاني نشوف. شكون شهود؟ Bon شكون شهود؟ لا سليم. انا parce que je viens de le savoir. سليم انا نهضر معاك، شكون شهود؟ Mais je suis une femme. انا ما نشهدش. سليم ماما كنت مدرك شوية دراهم. تمد لي. شحال تقدر تمد؟ تقدر تعطي له مدام. ها؟ دوك نهضر معاها قولها Pas pour قدامي. cette année. Pardon؟ انا c'est pas pour cette année ماشي العام. انا non نتزوج هذا العام. Parce que je viens de خلص. انا سمحي لي مدام. ديري crédit bancaire. ندير على كريدي أسمي. Bancaire. على اسمي ولا على اسمي؟ كيما قلت لك من قبيلة. سليم. مازالنا نعاودوا هذيك تاع. سليم اختك ما عجبتنيش، مسحقه جات العرس. الاخت ما تجيش يا مدام، ما تخرجيش مدام. صبري صبري. كسري لنا الباب تاعك. شوف خويا. خليها ما خليها بابا تخرج، خليها تخرج. خرجي من تما مدام. سبيني مالي. يا بيونا طحتي في ال piège تاع la caméra cachée، هذا كاع بفضل ولادك اللي خدموها معانا. انا نقول لكم كانت هذه حلقة اليوم la caméra cachée عريس وعروسه. نتلاقاو غدوه ان شاء الله مع ضحية اخرى وعريس واحد اخر. صحة سحوركم وسلام. La veille البارح قالها لي، قال لي la veille، قال لي يا ماما حبيت نخطب. قلت خطب شنو هذا ولينا قرا وجه هذا الخطيب تاع تشباتشق. قلت له هذا كيف؟ قلت له انا غير كيما شريت الدار وقعيت لك وخلصت les impôts ديالي وكاع. قلت له انا مانيش je suis pas prête. ما كيما جيتش قلت mais c'est des malades هادو مرض شبع جديدة. قلت هادو ما شبع جديدة ومخلوعين ودايرين كي ودني. أنا شكيت قلت وليدي راهم مسحور. قال لي غير هي كيف يسبوني هكذا وانت لا نحبها. قلت الله غالب عليه. العشية نروح نرقي له ولا نفسخ له ولا كاش ما ندير له، بصح بلا يماتي ما نديها. En tous les cas نقولوا الشروق تي في لعبتوها البيونة، يعطيكم الصحة نستعرف. Voilà. ونقول للشعب تاعنا و tout le grand Maghreb وخارج الوطن تاعي صحة رمضانكم وبالك وتراطيب la caméra cachée.